كترعدوا. اليوم عندي واحد المفاجاة كبيرة لمراتي. السيمانة اللي فاتت طيحات التليفون ديالها وتهرست له الشاشة كما كتشوفوا. قلت لها عطية باش نصلحوا لك، ولكن انا شريت لها التليفون ايفون 17 Pro Max باش نفاجئها به. ولكن قبل ما نعطيه لها غندير لها واحد المسابقة ديال الاغاني ونشوف واش غتعرف الاغاني ولا لا. الا عرفتهم غتربحوا، الا كاع ما عرفتهم كاع ما غتربحوا. هاي هاي هاي، اش كديروا لي هنايا؟ والو، قالت لك ارتاحوا صافي. ياك وفيك ما يدير واحد التحدي. شنو هاد التحدي هذا؟ تحدي الاغاني. واش فيه شي ربحه ولا والو؟ ها هي عندك واحد المفاجاة يا سلام هنايا. واخا يلا بسم الله. صافي واجدة؟ واجدة سيدي. بحقيقة قول لي شنو هو قانون المسابقة وشنو غنعملوا في هاد المسابقة هادي. سهلة، ها انت عندك 4 الاغاني مغربية قديمة. OK. بشرط انك تغني معاهم، تعرفيهم وتغني معاهم واحد المقطع. كل اغنية غنيتي مع هذيك المقطع عارفك صافي عرفتيها. صافي واخا. ولكن خصك تجاوبيهم 4 بهم. يلا واجدة يلا نبداو. يلا نبداو بالاغنيه الاولى. يلا، الاغنية الاولى تحمست. المهم ها حنا نشوفوا واش تعرفيها ولا لا. OK. هادي سهلة، هادي سهلة. اللي تلقيتو فيه قاعد الزين والعقلية، عندي ما يسأل. واللي تنهضر غير عليك يومك هو اللي بيا، ماني قاصد نغدر بيك. نغني يا عبد. فين انا عندي غير انتيا. ها الاولى مشات. OK. الصحة والراحة. يلا عطينا الثانية. واحد الاغنية شمالية معروفة كانت هي. يلا شمال، يلا يلا. سير. سير. عرفتيها؟ انا بسالة. علاش كتبكي؟ ماشي. بك غيولي على واه العيلة، قولي علاش كتبكي. ماشي مشكل، هاد الثانية فلتيها. شنو فلت؟ انا لا، نقول لك لا، صافي واخا نحسبوها لك، ماشي مشكل. لا خصك تحسبها لي. يلا ماشي مشكل. دابا الاغنية الثالثة. قولي علاش كتبكي؟ هادي. حبيبك دابا يولي على واه العيلة. يلا سير. سير يلا. عجبتني هذه. شافتني وصفارت حتى مشات ودارت، عرفت باللي ربي بغاها ليا. نعاني نبات الليل نعاني ونجوم الليل تشهد عليا. هاد الثالثة سيدي ماشي مشكل. صافي كنتراجع انا على هاد المسابقة. لا الهضرة هضرة. سير. موت تديني عليك وإذا مرة وحدة أخرى تديك دخل البيت. البيت. كنتراجع. تديني عليك. إبهوني. شنو هاد إبهوني؟ وشيطة قرا مزيان. إبهوني زوين هاد.